الله الرحمن الرحيم إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكأسا دهاقا يسمعون فيها لغوا ولا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. اليوم الحق فمن شاء